السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وصحة جيدة يا ربي. كيف ما كتشوفوا هاد المناظر خلابة رائعة جدا، يعني كي بحال أوريكا عندنا في نواحي مراكش. غير هي واحد شوية الخضر يكثر، كونوا متفقين ياك. يعني هي طبيعة الحال الدنيا خضراء، الواحد مهم يخضر عويناتو. شوفوا معايا هاد الجبال كلهما، يعني ما شاء الله صافي. المهم ملي كتكون الشمس هكا النهار يعني مشمس ضروري الواحد خاصو يخرج على قبل باش هكا منها يخضر عويناتو، ومنها هكا يعني ياخد شويه ديال الفيتامين دي، حيت ما كتكونش بزاف شميشه. نتمنى انكم يعني تشاركوا معايا وتشجعوني في القناه ديالي. المهم انتما كتشوفوا يعني هنايا هاد المناظر هادو صراحه زوينه بزاف. واحد ما يكرهش انه كل نهار يمشي على الاقل كل مره في اسبوع، يعني يخرج هكا ويخرج بليداتو يتمشى ويتمجى وطبيعة الحال يعني المناظر يعني الصراحة يعني ماشي غير رائعة، يعني فات رائعة بزاف. الجبال خضرة، نخليكم تمتعوا بهذه المناظر الجميلة جدا. ما تنسونيش من الدعم ديالكم، وشكرا.